واحد النهار كنت شاد التليفون ديالي مكونيكتي كيف العاده، واحد شوية هو يطلع ليا واحد الاعلان ديال تيمو فيه واحد stabilisé بواحد الثمن اللي هو خيالي. الصراحة ما صدقتش في الاول، قلت غادي غير نجرب. دخلت طابيت المعلومات ديالي، دوزت الطلب ديالي، زدت شي برودويات اخرين صافي ونسيتو. من بعد المدة ديال 15 يوم كيجيني التليفون، كنجاوب، كيقول لي معاك ال livreur، عندك واحد الطلبيه من تيمو. صافي وخرجت عنده للشارع، درت النية، مشيت عنده وعطيته المعلومات ديالي، سجلهم، ومن بعد عطاني الطلبيه ديالي. وهنا غادي نكون شديت الطلبيه ديالي ورجعت للدار باش نشوف واش هذاك الشيء اللي كومونديت هو ولا ماشي هو. هنا غادي نكون فتحت ال sachet وكنجبد، واخيرا لقيت stabilisé اللي عليه داير الفيلم كامل. صراحة واحد الثمن باش خديتو غادي نتعرفوه في الجزء الثاني. راه ما يمكنش الخوت produit ديال 1000 درهم تاخدو بهذاك الثمن، راه ما يمكنش. هنا خديت شي برودويات اخرين كاملين غادي نوريهم لكم في الجزء الثاني، ما بغيتش الفيديو يجي طويل. تفاعلوا مع هذا الفيديو الخوت باش يمشي مزيان، باش نحط لكم الجزء الثاني ان شاء الله عما قريب. غادي نشرح لكم فيه كل حاجة شنو هي ولاش كتخدم وكيفاش كتخدم وشحال الثمن ديالها، وتبارك الله عليكم.